أهلا وسهلا بيكم مرة تانية في الحلقة التانية من المدونة المرئية. المرة اللي فاتت كنا اتكلمنا عن طبقات الذات الأربعة، وقلنا إيه فيها أنهي فيهم الذات الحقيقية أو النفس، وأنهي فيهم الذات الزائفة أو الإيجو الأنا، وعرفنا إزاي بتتكون وهي مكونة من إيه بالظبط. وكنت نوهت في آخر الحلقة المرة اللي فاتت عن إني المرة دي هتكلم عن تساؤل مهم جدا. أنا بشعر إن هو بيأثر في حياة كل الناس، مش هقول ناس كتير، لا كل الناس. وإن أنا أكاد أفترض إن كل بني آدم في مرحلة ما من حياته أكيد سأل نفس السؤال ده، يا إما سأله وطنش يا إما سأله وفضل وراه لغاية لما حصل على نتيجة معينة. وانا واحده من الناس دي. التساؤل ده كان بيشغل بالي لفتره طويله جدا، ولحد الحمد لله ما بحثت ولقيت الاجابه اللي تريحني. وعلشان الحلقه اللي فاتت مرتبطه جدا بالحلقه دي، فانا شايفه انه من المهم جدا انك تكون شفت الحلقه اللي فاتت قبل الحلقه دي. وعشان كده انا اقترح انك لو ما كنتش شفت الحلقه اللي فاتت قبل دي، يا ريتك توقف الفيديو ده وتروح تشوف الحلقه اللي فاتت وبعدين ترجع لنا تاني، لانك كده هتحقق اقصى استفاده من الحلقه دي ان شاء الله. السؤال هو احنا هنا بنعمل ايه؟ انت جاي اشتغلي ايه؟ الارض دي كلها والحياه الدنيا بحالها اتوجدت ليه؟ واحنا المطلوب مننا فيها ايه؟ هو ده السؤال اللي كان فترة طويلة جدا بيعتبر شغلي الشاغل. أنا عايزة أعرف، أنا نفسي أعرف إجابة السؤال ده، إجابة مرضية للسؤال ده، لأن في ناس كتير قالوا إجابات كتير جدا. وكان واحد من الحاجات اللي كانت منتشرة جدا كانت إننا موجودين هنا كلنا، كل البشر، علشان كل واحد ياخد وظيفة معينة أو يعمل شغلانة معينة على حسب قدراته، ويلا بينا كلنا علشان نعمر الأرض، وهو ده الغرض من وجودنا هنا. وبالنسبة لي الفكرة دي كانت مش مقنعة إطلاقا، وده كان لثلاث أسباب أساسية. أول سبب إني لما أقول إن إحنا كلنا البشر كلهم كأننا ترس أو مسمار أو حاجة زي كده، وكل واحد بيحط الانبوت بتاعه علشان خاطر كلنا هنعمر الأرض، وهو ده الغرض من وجودنا. حلو، عملنا كده وتعاوننا وعمرنا الأرض، وبعدين الأرض بقى رايحة فين؟ هتستمر ولا هتفنى؟ بالنسبة لي أنا لما كنت ببص لحاجة زي كده هو تقول أوكي إحنا كلنا جايين هنا عشان نعمر الأرض، البشرية كلها جاية عشان تعمر الأرض، وبعد كده في الآخر خالص الأرض هتندثر، هتفنى، هيبقى ملهاش أي أثر ولا أي وجود. يبقى إحنا كنا بنعمل إيه؟ إحنا إيه بالظبط اللي إحنا كنا بنعمله؟ كأني حاسة إني هبقى كده ضيعت عمري بحاله من غير لازمة. ومش مش عمري هنا بس، أعمار البشرية كلها. البشرية كلها جت عشان تعمر حاجة هتفنى وينتهى الموضوع. إيه بقى؟ فما كانتش الفكرة دي بتريحني إطلاقا، بالعكس أنا كنت بحس إنها بتسبب أزمة، وبتسبب أزمة لناس كتير. أنا في افتراضي إن الفكرة دي ممكن تسبب يعني مشاكل نفسية لناس كتير. السبب التاني إن الخلقة بتاعة الأرض وبتاعة الكون تامة، ما فيهاش غلطة، ما فيهاش حاجة ناقصة وعايزة تتكمل أو مستنيانا إحنا علشان خاطر نعدل عليها. يعني ربنا سبحانه وتعالى بيقول فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. يعني مفيش فطور، مفيش أي نوع من التقصير أو الحاجة الناقصة في الخلقة كلها بتاعت المنظومة بحالها. واحنا عملنا ايه؟ احنا كل اللي احنا عملناه عملنا شويه رتوش. احنا اللي غيرنا شكل الارض من كوره تحولت الى او بيضاويه تحولت الى مستطيل مثلا. احنا عملنا شويه رتوش من فوق، صلحنا شويه حاجات، مش صلحنا حتى، احنا يعني غيرنا شويه حاجات علشان بس نخليها اسهل لينا. لكن ده يعني في الاخر خالص
لو هو ده الشكل العام اللي كان ربنا عايزها تبقى فيه بشوية عمارات وشوية شوارع كان خلقها كده. لكن مش هو ده الغرض، مش هو ده الغرض اللي احنا اتخلقنا علشانه. احنا بنعمل كده في السكة علشان نسهل حياتنا، that's it. بس مش هو ده الغرض اللي اتخلقنا علشانه. وده يقودني للسبب الثالث. السبب الثالث وهو يمكن أهم سبب في الأسباب دي كلها. تعالوا نبص للمنظومة دي كلها، منظومة الحياة الدنيا عموما، الأرض بالكون بالمجرات بكل الحاجات دي، والإنسان بكيانه المادي اللي هو الجسد، وبكيانه غير المادي اللي هو الذات بطبقاتها الأربعة. تمام؟ كل دول دي منظومة كاملة. أوكي؟ في إيه العنصر الوحيد اللي هو متبقي لما بعد الحياة دي ما تخلص، بعد الحياة الدنيا ما تخلص؟ في عناصر هتفنى وفي عناصر أو عنصر متبقي. إيه هي العناصر اللي هتفنى؟ الكون بالأرض بكل اللي فيها هيفنى ويندثر، والجسد أو الكيان المادي للإنسان هيفنى ويندثر، والطبقات، تعالوا نشوف الطبقات الأربعة بتاعت الإنسان. الروح هترجع لربنا طبعا. الإيجو هيفنى ويندثر، مش ملوش أي لازمة خلاص، لأنه مرتبط بالحياة الدنيا ومرتبط بالإحساس بتاع الخوف وكل الكلام اللي احنا قلناه ده. الشخصية أو البرسونا هتفنى وتندثر، كل العلم اللي احنا كوناه وكل السكيل سيت وكل الكلام ده هيفنى ويندثر، لأن هو مرتبط مرتبط بالظروف المعيشية، مرتبط بالمواقف الحياتية. لو مفيش حياة يبقى ملوش لازمة، يبقى الشخصية كمان هتفنى وتندثر. ايه اللي هيتبقى؟ ايه اللي هيكمل؟ النفس اللي هي الذات الحقيقية فقط. ده العنصر الوحيد في المنظومة دي كلها اللي هيكمل، واللي هو معتمد اعتمادا على اللي عمله هنا في الحياة الدنيا هتبقى نتيجته بعد كده، المصير بتاعه في الحياة اللي جاية معتمد تمام الاعتماد على اللي عمله هنا. يبقى ده معناه ان هو ده الحاجة اللي اقدر اقول عليها غرض حقيقي لوجودنا هنا والخلق. المنظومة الدنيوية دي هي حاجة متعلقة بالنفس. ايه هي بقى الحاجة المتعلقة بالنفس؟ بالنسبة لي انا لما كنت بفكر في اجابة السؤال ده كانت بتحضرني ايتين، واحدة فيهم في سورة تبارك والتانية في سورة الشمس. الآية بتاعت سورة تبارك، بسم الله الرحمن الرحيم: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أهي واضحة جدا، خلق الموت والحياة، المنظومة الدنيوية، ليه؟ لام السببية، يبلوكم أيكم أحسن عملا. يبقى السبب، الغرض من خلق الحياة الدنيا هو الاختبار، هو إن هو يحطنا في تجارب بغرض الاختبار. يبلوكم يعني يضعكم في تجارب ليختبركم. تمام؟ ادي واحدة من الآيات. الآية الثانية في سورة الشمس، هي سورة الشمس بتبتدي: والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها. ربنا بيتكلم على إيه؟ على الحياة الدنيا. أوكي؟ دي المنظومة الدنيوية. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. يعني ربنا جاء بقى عند الإيه؟ ده مربط الفرس. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، الحاجتين اللي هتستخدمهم في الاختبار. ايه المطلوب؟ ايه الكرايتيريا بتاعت النجاح في الاختبار ده؟ قد أفلح، دي الكرايتيريا، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. هي دي الشروط بتاعت الامتحان، الشروط بتاعت النجاح أو الفشل. علشان حد ينجح يبقى محتاج يزكي النفس، علشان حد يفشل يبقى محتاج ان هو يدسي النفس. يعني هو مش هيدور على الفشل، يعني قصدي يعني علشان لما يدسي النفس يبقى كده هو اسمه فشل. تمام؟ حلو جدا. عشان كده انا بالنسبه لي الايتين دول مرتبطين جدا، لان واحده بتتكلم بصفه عامه بطريقه عامه، والثانيه بتفصل.
فانا لما جيت افكر في الموضوع ده هو حسيت ان انا اهم شيء دلوقتي اوصل له هو المعنى الدقيق لكلمة زكاها والمعنى الدقيق لكلمة دساها، لانه انا كده هعرف ازاي انجح وازاي اتجنب الفشل. حلو. فلما عملت بحث عن كلمة زكاها لقيت ان معنى كلمة زكاها هي عبارة عن خليط من معنيين. اول معنى هي جاية من زكا يزكو، يعني ينمو ويزداد ويكثر، ينمو يكبر ويزداد ويكثر، ده واحد من المعنيين. والمعنى الثاني هو يصلح ويطهر. حلو قوي، دي كلمة زكاها. طب كلمة دساها، كلمة دساها برضو خليط من معنيين، وسبحان الله معنيين بالظبط عكس كلمة زكاها، يعني زكا عكس الدسة. ومعنى المعنيين دول بتوع دساها، أول واحد قللها وصغرها، قللها وصغرها وضيقها كده، خلاها صغيرة. والحاجة التانية أخفاها، يعني إحنا المطلوب مننا إن إحنا ننمي، نزيد ونكبر ونكثر النفس، وكمان نصلحها ونطهرها، تمام، ده المطلوب. وإن إحنا نتجنب إننا نقللها ونصغرها وندنيها ونخفيها. من الأول تاني، واحد، سنضعكم في تجارب، التجارب دي بغرض الاختبار. 2، عشان تنجح في الاختبار محتاج تزكي النفس وتتجنب تدسية النفس، تزكيها ولا تدسيها. حلو. ايه التجارب بقى؟ طبعا الموضوع بتاع التجارب ده احنا كلنا عارفينه، احنا كلنا معاصرينه. الانسان من ساعة لما بيتولد بيفضل يدخل في تجارب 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 تجارب، بغض النظر عن نوعية التجارب دي ايه. كل انواع المواقف الحياتية هي تجارب، كل التربية، المواقف التربوية، المدرسة، الدراسة، المشاكل المادية، العلاقات الإنسانية، كل الحاجات دي تجارب، كل الحاجات دي تجارب. حلو. طيب الإنسان لما بيدخل تجربة، أي إنسان بيدخل تجربة بيحصل إيه؟ بيحصل حاجة من اتنين، زي ما اتكلمنا المرة اللي فاتت. بيحصل حاجة من اتنين، يا إما بيديها معنى إيجابي يا إما بيديها معنى سلبي، بغض النظر التجربة نفسها كانت إيه. التجربة نفسها ملهاش أي علاقة، مفيش تجربة إيجابية في حد ذاتها وتجربة سلبية في حد ذاتها. اللي بيخليها إيجابية أو سلبية هو المعنى اللي إحنا بنديهولها. بمعنى إنه ممكن قوي هي تجربة واحدة، واحد يديها معنى إيجابي فتكون بالنسبة له تجربة إيجابية، وواحد يديها معنى سلبي فتكون بالنسبة له تجربة سلبية. حلو. والمعنى هو اللي بيفرق في كل حاجة، المعنى اللي احنا بنديه للتجربة هو اللي بيفرق في كل حاجة. طب أديكم مثال، هنتكلم على مثال. واحد مثلا عمل زي ما احنا المرة اللي فاتت كنا اتكلمنا على موضوع المشروع، الشخص اللي دخل مشروع واداله معنى ايجابي، وفي شخص تاني دخل مشروع واداله معنى سلبي. ففي معنى ايجابي ممكن يقول ايه؟ ممكن يقول انا اتعلمت وعرفت، اتعرفت على شخصيتي وتعرفت على قوتي، ودلوقتي انا اقدر ان انا اتقدم لقدام، والتجربه دي لو ما كانتش حصلت ما كنتش عرفت حاجات كتير، ما كنتش ادركت قد ايه انا قادر على التفكير خارج الصندوق، واني مبدع، واني كل الحاجات دي ما كنتش هعرفها، ايا كان نوع التجربه. والحاجة التانية المعنى السلبي، ان لو واحد حصلت له جاله مشروع وفشل، نفس المعنى اللي كنا قلناه في المرة اللي فاتت، ان هو قاعد يديله معنى سلبي، بمعنى انا فاشل، انا غير قادر، يعني ده ايه ده، الحياة صعبة جدا والظروف سيئة والناس والعيش والعيشة واللي عايشينها وكل حاجة وحشة وحشة وحشة، وبالتالي انا عمري ما هعمل حاجه تاني، انا هفضل قاعد على جنب، انا اصلا فاشل، انا ايه اللي دخلني في الموضوع ده. ويقعد يدي في معاني سلبيه سلبيه سلبيه، فتديله مشاعر سلبيه سلبيه سلبيه. اول واحد المعنى الايجابي اداله مشاعر ايجابيه جامده جدا، خلى ان هو دفع وعمل له دافع، خلاه مندفع ان هو يعمل حاجات تانية، وخلاه واثق في نفسه جدا وسعيد جدا وباصص للتجربه دي على انها حاجه حلوه قوي والى اخره. والتاني
بص للتجربه دي ادالها معنى سلبي، فادت له مشاعر سلبيه كلها بالاحباط والحزن والكابه، وانه انا ما عنديش قيمه، يعني اللي هو اللي احنا بنقول لو سيلف وورث، اللي احنا القيمه الذاتيه بتاعتي منخفضه، انا ما استاهلش، انا اصلا مش كويس، انا اصلا وحش. السيلف استيم، الثقه، كل الحاجات دي بتنزل تنزل تنزل تنزل. فيبتدي يحصل ايه دلوقتي على النتيجه النهائيه من المعاني اللي اتعاطت دي؟ بيحصل تغييرات وتاثيرات في الانسان على كذا مستوى. اول مستوى المستوى الطاقي. دلوقتي البني ادم لما بيدي معنى ايجابي فيحصل على مشاعر ايجابيه، المشاعر دي عباره عن طاقه، كل شعور هو طاقه. كل المشاعر الايجابيه دي بتبتدي تتحرك بسرعه شديده في مسارات الطاقه او الميريديانات، لانها عندها حاجه اسمها هاي فريكونسي، او اللي هي سرعتها عاليه جدا، فبتتحرك بسرعه في مسارات الطاقه، فبتبقى سريعه الحركه جدا، بتخلي الانسان يعلى في الفريكونسي بتاعه، الفريكونسي العام بتاعه بيزيد وبيعلى، والاورا بتاعته بتكبر. لو انت عملت تصوير بكاميرا كيريليان اللي هي اللي قادره على تصوير الاورا، هتلاقي، او الهاله، هتلاقي ان البني ادم اللي عنده مشاعر ايجابيه الاورا بتاعته كبيره واسعه. فده البني ادم ده من المستوى الطاقي، من الناحيه الطاقيه بيكبر وبيزيد. تمام؟ دي من نقطه. النقطه الثانيه ان هو على مستوى الوعي بيبتدي يتفتح في ذهنه حاجات كتير جدا، ووعيه بيزداد وبيتعلم من اللي حصل. ولما بيتعلم من اللي حصل بيبتدي يشعر ان هو كبر ونمى. فاحنا كده نميناها، كده النفس نمت. تمام؟ فبيبتدي يشعر ان هو كبر ونمى واصبح عنده على مستوى اعلى بكتير جدا من الوعي. ونفسيا واجتماعيا بيبتدي يبقى عنده ثقه اكتر، فبيبتدي يطلع اكتر للناس، ويبتدي يبقى يعمل حاجات اكتر، ويبتدي يبقى شاعر بحريه شديده جدا، بيعبر عن نفسه بكل حريه وانطلاق وبمنتهى السعاده. حلو؟ فكده كبر برضو على المستوى النفسي والاجتماعي وعلى مستوى الوعي. حلو؟ يبقى كده ده معناها ايه؟ انه بمجرد ما ادى معنى ايجابي للتجربه، ايا كانت التجربه، مجرد ما ادى معنى ايجابي للتجربه حصل له نمو وزياده وكبر وكثره. النفس نفسها حصل لها كثره وزياده. تمام؟ يبقى هنا معناها ايه؟ هو ده اللي ايه؟ ده تعبير كلمه زكاها. هو كده زكاها لما ادى معنى ايجابي للتجربه، زكى نفسه، وصل نفسه لتأثيرات معينة أدت إلى تزكية نفسه، فهو كده نجح. لأن هو بلفظ القرآن قد أفلح من زكاها، فبما إنه زكاها فقد أفلح أو نجح في الاختبار ده. حلو؟ تمام. تعالوا نشوف الشخص التاني. الشخص التاني لما ادى معنى سلبي للتجربة، والمعنى السلبي ده لأنه فكرة، والكل فكرة بتولد شعور، ولدت له مشاعر سلبيه كتيره جدا، على بغض النظر هي ايه، بس كلها مشاعر سلبيه. كل المشاعر السلبيه دي لو فريكونسي، او اللي هي قليله جدا في التردد، فبطيئه جدا. فلما تيجي تمشي في مسارات الطاقه او في الميريديانات مش بتتحرك، بتركض. فلما بتركض بتعمل حاجه عامله زي، عارفين لما في الدم بيحصل جلطه، فالدم بيقف في المنطقه دي، بيحصل ركود في المنطقه دي، ما بيبقاش في مرور سريع للدم. اهو ده بالظبط بيحصل في الطاقه. المشاعر السلبيه بتعمل نفس شغلانه جلطه الدم بس على المستوى الطاقي. لما المشاعر السلبيه بتركض في الميريديانات وفي الشاكرات، بيحصل ان التردد العام الاورا بتتقفل، لان الطاقه مش شغاله، فالاورا بتتقفل، الانسان بينطفي، فالاورا بتقل، تصغر جدا. ولو صورناه بكاميرا كريليان بتلاقيه صغر في الحجم، الاورا بتاعته، الهاله بتاعته بتصغر في الحجم، فكأن نفسه صغرت وقلت، والفريكونسي بتاعه قل جدا. ده كل ده على المستوى الطاقي. حلو؟ على المستوى النفسي والاجتماعي وعلى مستوى الوعي بيحصل ايه؟ على مستوى الوعي طبعا الوعي بتاعه بيقل، لان هو بما انه معترض ورافض
تماما اللي حصل فعمره ما هيتعلم منه، لان مفيش انسان بيتعلم من حاجه وهو رافضها. لو انا عايزه اتعلم من موقف لازم اقبله الاول، لو عايزه اتعلم من اي حاجه لازم اقبلها الاول. اي شيء يحصل لي، اي شعور يصيبني، عشان اتعلم منه لازم اقبله. طول ما انا رافضاه عمري ما هتعلم منه، مش هقدر ابص وراه اصلا لاني رافضاه، انا مش عايزه ابص عليه، انا باصه الناحيه التانيه، وبالتالي مش هتعلم منه ابدا الا اذا قبلته الاول. فطول ما هو رافض اللي حصل، طول ما هو مش بيتعلم، فالوعي بتاعه بدل ما بيزيد بيقل، وبيبتدي يبقى يدخل نفسه في السخط وفي حفرة ال الإحساس بأن هو ضحية، ومش عايز أفكر ومش عايز أعيش ومش عايز كل حاجة مش عايز. فبيبتدي يقلل من مستوى الوعي بتاعه. أهو صغر برضو على المستوى الوعي، بدل ما ينمو صغر، بدل ما الوعي بتاعه ينمو كنفس صغر. من الناحية النفسية والاجتماعية بيبتدي يبقى مش عايز يتعامل مع حد، وحتى لو هيتعامل مع الناس لانه مجبر يتعامل مع الناس، بيتعامل مع الناس من وراء قشرة الايجو اللي احنا اتكلمنا عنها المرة اللي فاتت، اللي هي بتخبي نفسه، فما بيظهرش نفسه، ما بيعبرش عن نفسه، فبيبقى كأنه سجين داخل قشرة الايجو دي، بمعنى كلمة انه اخفاها، اخفى نفسه، فادي صغرها وقللها، وكمان اخفى نفسه داخل قشرة الايجو علشان خاطر ما يظهرش وما يتعاملش بحقيقته، بحقيقة نفسه. تمام؟ فيبقى هو كده بما ان هو قللها وصغرها واخفاها، ده يبقى معناه ايه؟ عمل ايه؟ دساها. فلو هو دساها يعني هو نتيجة لانه ادى معنى سلبي للتجربة، عملت له تأثيرات خلته يدسي نفسه، وبالتالي حصل ايه؟ ده كده نتيجته ايه في الامتحان؟ انه خاب او فشل في الامتحان. التجارب اللي بنتحط فيها هو ده المهم. التجربة انا هديها معنى ايه؟ مش تفاصيل التجربة نفسها اللي مهمة، تفاصيل التجربة مش مهمة، تفاصيل التجربة دي قصة حدوتة. عاملة زي بالظبط الأسئلة، أنا دايما بقول المثال ده، عاملة زي الأسئلة اللي إحنا كنا بناخدها زمان في مثلا في امتحان الحساب أو حاجة زي كده، مسائل الحساب يقول لك ذهب علي، أرسلت الأم ابنها علي إلى البقال ب 100 جنيه ليشتري 10 كيلو سكر و10 كيلو رز و15 كيلو خيار ومش عارفه وثلاثه طماطمات. اوكي، وكل واحد بيديله كل الخيار بكذا والرز بكذا والسكر بكذا، كم تبقى مع علي؟ السؤال الاخراني كم تبقى مع علي؟ اي تجربه في حياتنا عامله زي المساله دي. في ناس تخيل المفروض ان احنا مطلوب مننا ايه؟ مطلوب مننا ان احنا نطنش القصه كلها وماليش دعوه باي حاجه تفاصيل، انا بس عايزه البوتtom لاين، انا عايزه السؤال الاخراني ده كم تبقى مع علي. يعني انا عايزه اعمل ايه؟ عايزه اجيب الفلوس الاساسيه اللي كانت معاه وثمن كل كيلو واضربه في عدد الكيلوات، وبعدين اقوم جمعهم وبعدين اطرحهم من المبلغ النهائي فاعرف كم تبقى مع علي. صح؟ درس حساب. حلو. لكن تخيل لو في حد مسك القصه دي وراح قايل ايه ده؟ هو علي ده عنده كام سنه؟ ازاي مامته تبعته يجيب كل الحاجات دي؟ طب وهيشيل الحاجات دي في ايه؟ يعني هو معاه ترولي مثلا؟ ولا ازاي تبعت ابنها يجيب كل الحاجات دي؟ دي قاسيه جدا. طب وعلي يا ترى هيعرف يشيل الحاجات دي؟ طب بلاش، هي الام دي هتطبخ ايه؟ جايبها رز وسكر وخيار، ملناش دعوه هتطبخ ايه، هتخلله. اوكي، الفكره كلها مش في التفاصيل بتاعه القصه. انا مش ما يهمنيش اعرف تفاصيل القصه، ما يهمنيش اعرف الست هتطبخ ايه، ما يهمنيش اشوف اذا كانت الست دي كويسه مع ابنها ولا شيز ابيوزنج هيم. كل ده انا ماليش دعوه بيه. ليا دعوه بالسؤال الاخراني، لاني اول ما توه في التفاصيل مش هلتفت ابدا للسؤال الاخراني، مش هحله، مش هجاوب على السؤال اللي جاي لي، وبالتالي مش هعرف ادي معنى ايجابي للتجربه بتاعتي. عشان ادي معنى ايجابي لازم اعرف ان انا السؤال ده جاي لي عشان يعلمني حاجه، لازم انا هتعلم شيء من التجربه دي. وبما اني انا جايه اتعلم شيء، يعني السؤال ده جاي ليا لمصلحتي مش نكايه فيا. ودي حاجه مهمه جدا على فكره، لازم نعرف ان الحياه بتتعمل، او تجارب الحياه بتتعمل لينا مش علينا، مش نكايه فينا. تجارب الحياة جاية علشان تساعدنا نتعلم حاجات، وبالتالي ننمي أنفسنا ونزكيها عشان ننجح في الامتحان.
هي دي، ده الغرض كله، ده الغرض كله من تجارب الحياه. مش الغرض ان انا اتوه في وسط القصه وفي وسط الحدوته، مش الغرض اني احل المشكله، الغرض اني احل السؤال اللي جاي لي في الاخر. تمام. طيب هنا يجي واحد يقول لي بس احنا عادة ردود افعالنا على التجارب مش دايما بنقعد نفكر فيها كتير، بيبقى ساعات رد فعل مباشر تلقائي او اوتوميتد يعني، فهنعمل ايه؟ هل هنكذب على نفسنا ونقول اه والله انا مبسوط بالتجربه بينما انا من جوايا انا بتقطع او زعلان؟ اكيد لا، اكيد لا، ما تعملش كده. انا بقول لك ده بالعكس، ده نتيجته سيئه جدا، نتيجته بتعمل تاثيرات سلبيه جدا على الانسان، لانه ما بيبقاش في حاله صدق مع نفسه خالص. لكن ليها طرق. ايه هي الطرق دي؟ احنا هنتكلم في الموضوع ده الفيديو الجاي ان شاء الله، وهنتكلم كمان في حاجات تانية خاصه بايه بالظبط اللي يهيئني للتجارب دي. طب ايه المطلوب مني اكتر؟ هل اقعد كده في حالي ولا في حاجه انا مطلوب اعملها؟ كل ده هنتكلم فيه المره الجايه ان شاء الله. بس دلوقتي انا عايزه اختم بمقوله انا بحبها جدا لألبرت اينشتاين. المقوله دي بتقول إن أهم قرار ستأخذه في حياتك هو إنك تقرر إذا كنت تحيا في كون ودود أم عدائي. يعني إذا كنت أنت شايف إن الكون اللي أنت عايش فيه ده ودود، بيعمل كل اللي فيه ده، كل التجارب، بيعمل كل التجارب، كل الحاجات اللي بيعرضها في حياتك لمصلحتك ولا نكاية فيك؟ يعني هو ودود لمصلحتك ولا نكاية فيك لأنه هو عدائي هوستايل؟ فكر كتير في المقولة دي وخد قرارك، لأن قرارك ده هيتبنى عليه كل الردود الأفعال بتاعتك بعدين لأي تجربة تعرض عليك. وبكده أنا وصلت لنهاية الحلقة الثانية، وأرجو إنها تكون أفادتكم إفادة كبيرة جدا. وإذا عجبتك يا ريتك تعمل لايك، وإذا حسيت بإنها أفادتك يا ريتك تعمل شير علشان تعم الفائدة على عدد أكبر من الناس. ولو كنت مش مشترك في القناة دي يا ريتك تعمل سبسكرايب وتضغط على علامة الجرس الصغيرة اللي جنب كلمة سبسكرايب علشان يأتيك تنويه دايما بكل فيديو جديد أحطه إن شاء الله. والآن أترككم في رعاية الله وحفظه، ونتواصل المرة الجاية على خير.